أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن الليل فسبحه وإدبار السجود. الله. واستمع يوم ينادي المنادي من مكان قريب. الله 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 الله. يوم يسمعون الصيحة بالحق. الله الله الله. ذلك يوم الخروج. الله الله. يا سلام سلم. يا سلام سلم. يوم يسمعون الصيحة بالحق. الله الله. ذلك يوم الخروج. إنا نحن نحيي ونميت وإلينا المصير. يوم تشقق الأرض عنهم سراعا. عيني عيني عيني. إنا نحن نحيي ونميت وإلينا المصير. يوم تشقق الأرض عنهم سراعا. الله. يا سلام سلم سلم. الله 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 الله. ما شاء الله. ذلك حشر عليهم